السلام عليكم. صافا جيسبر كو vous allez bien. معكم فرح من دار الولادة اليسر. اليوم اختاريت نهضر لكم على طرق فعالة جدا باش تكون الولادة ديالكم ان شاء الله ميسرة 100%. اول حاجة عاوتاني غنبدا نهضر لكم على لا بريباراسيون لا نيسونس اللي هي التهيئ ديال الجسم وديال الذات الولاده ان شاء الله. وهاد لا بريباراسيون لا نيسونس كتشمل لو كوتي بسيشيك و لو كوتي فيزيك. دونك كنلعبوا على الجانب النفسي والجانب الجسدي. اولا كيف بزاف ديال الناس غالطين كيسحاب لهم لا بريباراسيون لا نيسونس كتبدا حتى الشهر التاسع. اللي خصكم تعرفوا هو انه لا بريباراسيون لا نيسونس كتبدا من الاول ديال الحماله. داكوغ. دونك اولا غنبداوها بمحو الجهل اللي عندنا على الجسد ديالنا، على الولاده ديالنا. دونك المراه كامره ما كتعرفش التغيرات اللي كطرا فيها. دونك خصنا دابور نفهموا راسنا كعيالات، نفهموا شنو هما التغيرات الهرمونيه والجسديه اللي غتوقع لنا في وسط الحماله. نفهموا راسنا باش نقدروا نعبروا على هادوك التغيرات ونخليو الناس اخرين يفهمونا. بزاف ديال الناس اللي كيكونوا عندهم دي بروبليم في لو كوبل اكوز دو هاد التغيرات، اكوز دي شونجمون اللي كيطراو عندنا ديال لي هرمون اثناء الفتره ديال الحمل. دونك اول حاجه دو بريفيرونس نبداو لا بريباراسيون لا نيسونس في الشهر الثالث. تهيئ الولاده يكون في الشهر الثالث. شنو غنديروا في هذا الشهر الثالث؟ حنا ما غنقيسوش فم الوالده، ما غاديش نقيسوا اي حاجه اللي عندها ان رابور مع الحوض، نو. غنبداو بالتنفس. داكوغ. دونك واحد العمليه اللي مهمه اللي خصنا نعرفوها. اي امراه ديكو تعرف بانه عندها واحد الجنين في كرشها خصها تهيئ راسها لهاد الامومه هادي. كيفاش غنهيئ راسي لهاد الامومه؟ اولا النصائح اللي خاصك تتبعيه هو انه تنساي بانه لو حم خاصك تاكلي بزاف، يعني ناكل بوغ دو بيرسون، غادي ناكل بوغ اون سول بيرسون، مي ناكل مزيان. اوكي. دونك ناخذ كاع الفيتامينات اللي مهمين ليا والبيبي ديالي. اللي خصنا نعرفوه هو انه لو بيبي اي حاجه خاصه راه غياخدها. دونك خاصو الكالسيوم ياخذ الكالسيوم، خاصو اي حاجه في لو كور غادي ياخدها. دونك انت خاصك تغداي بواحد الطريقه اللي ما تخليش الجسم ديالك يكون عنده دي كارونس، يعني نقص في شي حاجه من دوك الحوايج اللي غادي يحتاجهم لو بيبي. داكوغ. باش ابري ما نحس شي بالسخفه، ما تجيني شي لانيمي، فقر الدم. دونك بزاف د المشاكل كيجيو من التغذيه ديال الحامل. وبالتالي كان انسيستي كنسطر عليها بزاف ديال المرات. خاص التغذيه تكون متوازنه وفيها كاع داكشي اللي غادي نحتاج انا والبيبي ديالي. دونك كنحيدوا المشكل ديال التغذيه اللي خصها تكون متوازنه وفيها جميع الاملاح المعدنيه والبروتينات والخضر والفواكه وكاع داكشي اللي غادي نحتاجو ان شاء الله اثناء الحمل. ومن بعد هادشي هذا غنهضروا على التنفس اللي هو خصو يولي ان اكزرسيس كوتيديان، يعني تمرين يومي غادي نتمرن عليه. غادي نجلس فواحد البلاصه، هادشي حنا كيجينا عجب مي راه هادشي اللي خصو يدار. دونك كتجلس المراه الحامل بوحديتها فواحد البلاصه اللي مرتاحه لها. حنا الحمد لله مسلمين. اللي ما بغاتش يدير لا ميديتاسيون ميوزيك ريلاكسونط وما نعرف شنو، تخدم القران، ترتاح مع راساتها، تنفس، تغمض عينيها، دير اليوغا. داكوغ. دونك سوا تمشي اليوتيوب وديري يوغا بريناتال، ياك تمارين ديال التنفس تهيئ الولاده، وديري التنفس. نترينيو غير على التنفس في الشهر ابارتيغ دو 3 موا، يعني ابتداء من الشهر الثالث. هادشي كنهضر كان انسيستي عليها. نبداو بالتنفس، نتنفسوا ونعرفوا كيفاش نتنفسوا. كاين واحد الحاجه اللي سميتها لا ريسبيراسيون ابدومينال. دونك ماشي غنتنفس من نيفي بوحديتو، مي غادي نتنفس من الابدومين ديالي. هذيك لا ريسبيراسيون ابدومينال غتحتاجوها بزاف في الولاده. كاين بعض الناس اللي كيقولوا لك تهيئ الولاده غير تخربيق. نو، انا كنقول لكم بانه 90% ديال عمليه الولاده كتكون هنا. داكوغ. اولا ابتعدوا على تو سكي نيجاتيف. دونك كاع دوك الافكار السلبيه اللي غادي يجونا في وسط الولاده نبتعدوا عليهم. ايوا ويلا جاتني الفيضه، وانا راه عندك السخف ديال التربيه، لا واه فلانه فتحات، عندك يشدني الوجع سيمانه وعاد نولد. علاش غنفكر في هادشي اصلا؟ تفائلوا خيرا تجدوه.
متفقين. دونك حنا نتفائلوا خير وما يكون غير خير ان شاء الله. ما عمرك ما تفكري. انا شخصيا ملي كتجيني اون باسيونط كتبدا كتهضر لي على ايوا ويلا كانت اون كومبليكاسيون كي غادي نديرو، ايوا كيفاش غادي ديرو، ما نكذبش عليك انا براسي كنقول الله يحضر السلام. دونك يكون خير ان شاء الله. دائما الواحد يتفائل خير وتكون عندك واحد الطاقه، واحد الهاله ايجابيه، واحد الطاقه ايجابيه اللي تفائلي غير الخير وما يكون غير الخير ان شاء الله. اصلا لاكوشمون راه كيف ما كنقولوا كنقولوا سي ان اكت فيزيولوجيك. لي كومبليكاسيون اللي كانوا غيطراو لك في اي بلاصه والحفظ الله. دونك الواحد ياخذ احتياطاته. مي حنا دابا كنهضروا على الناس اللي عندهم ولاده طبيعيه وكنشجعوا على الولاده الطبيعيه، ومنين توصل لديك الساعه الحاله ديال انها تستدعي ولاده قيصريه يحن الله. دونك دابا حنا كنستعدوا انه غنولدوا نورمال، ما غنفكروش فشي حاجه خايبه، ما نفكروا لا في مشاكل لا في حتى شي حاجه. دونك بدا الشهر الثالث غنبدا لا ريسبيراسيون ديالي، غنبدا اليوغا بريناتال. دونك دائما تنفس وتكون عندي واحد الصله وطيده بيني وبين البيبي ديالي، واحد العلاقه اللي كنستشعر بها الحضور ديال البيبي ديالي. نهضر معاه، نتكلم معاه، نسمعو شويه القران، الموسيقى اللي كتعجبني نسمعها له، يهضر معاه باباه، لي مومبر ديال لا فامي اللي عنده شي خوتو ولا شي حاجه يهضروا معاه. دونك داكشي اللي حنا كيبان لينا غير تخربيق خصو يكون. من بعد ان شاء الله كنبقاو هكا لو 3 لو 4 لو 5. دونك الثالث الرابع الخامس السادس الشهر السابع ان شاء الله نبداو لا بريباراسيون لا نيسونس فيزيك. دي زيكزارسيس دو اللي ما غاديش نحلوا فم الوالده بهم ولا نتكرفسوا على فم الوالده. دونك ديجا غنبداو لا مارش غتبدا ا بارتير دو 7 موا نص ساعه في النهار، ان جور سور دو. داكور. غتبقاي تمشي ديك نص ساعه في النهار ان جور سور دو. في لاليمونطاسيون ديالي غنبدا ندخل تميرات بون كونتيتي اللي ماشي اكزاجيري. دونك عندك واحد 3 ديال التمرات في النهار بركه. اي بي لي جون اللي عندهم ديابيت وداكشي عندهم ان ريجيم بوحديتهم، عنده حتى علاقه مع الهضره اللي كنقول. دونك انا كنهضر على الناس اللي ما عندهم حتى شي مشكل في الولاده ديالهم، في الحماله ديالهم. الوغ منين غندخل الشهر التاسع ان شاء الله بحول الله غادي نبدا واحد التمارين اللي غادي يعاونوني بزاف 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 في عمليه الولاده الميسره، والولاده غتكون سهله ان شاء الله. وهاد النصائح هادو جربوهم بزاف ديال العيالات وجربناهم على واحد ليشونتيوناج ديال لي فام والحمد لله كانت النتيجه هائله. دونك خاصنا جوج ديال الحوايج اللي خصنا نعرفوا بانه الولاده الطبيعيه فيها جوج ديال لي شوز اللي خصنا نعرفوهم. دونك كاين تو سكي ميكانيك وكاين تو سكي ديناميك. الميكانيك هو اللي عنده علاقه مع الحوض ومع عظمتي الحوض، والديناميك هو اللي عنده علاقه مع الحلان ديال الوالده. داكوغ. دونك بيسكو غنتاكدوا بانه الحكاك ديال الوالده نورمال، كلشي مزيان، المراه ان شاء الله تقدر تولد طبيعي. ديك الساعه خصنا نترينيو بهذوك العظيمات ديال الحكاك ونبلاصيو الرويصه ديال البيبي وسط العظمتين ديال الحوض اللي كنقولوا. دونك باش نديروا هذا الشيء كاين واحد الحاجه سهله جدا وهي المشي، ولا احسن منها طلع في الدروج. وي اللي عندها الدروج في الدار غتبدا دير هاد الحركات يوميا، ماشي نهار على جوج ولا نهار على 3. داكوغ. دونك يا اما نتمشى ساعه في النهار، هادشي منين دخل الشهر التاسع نتمشى ساعه في النهار كل نهار، ولا احسن من هاد المشي الدروج. علاش؟ حيت فاش كنطلع في الدروج العظمتين ديال الحوض كيخدموا بواحد المرونه اكثر. داكوغ. وهذيك المرونه كدير واحد لو موفمون بحال لو موفمون ديال لاسانكليتيزم كيخلي البيبي ينزل وسط العظمتين ديال الحوض وكيتقبل لينا مزيان. ماشي غير كيتقبل وكيبقى الفوق، كيتقبل وكينزل مزيان وسط الحكاك. دونك هذا الطلوع في الدروج مهم جدا جدا جدا. كاين حاجه تانية خصنا نحفزوا الوجع، نجيبوا الوجع كي كيقولوا. الوغ باش نجيبوا الوجع كاين واحد لا ميثود متداوله وناجحه 100%، هي لو مساج ديال لو ماملون، ولا تدليك بالعربيه تدليك الحلمه ديال الثدي. شي زويته من الزويتات، زويته العود ولا اللي بغيتو مزيانه باش ما يجيوكش بعدا دوك تشققات
لي كروفاس تشققات من بعد الولاده فاش تجي ترضعي، ومزيانه انك تفافوريزي هذا الهرمون ديال لوسيتوسين اللي هو الهرمون ديال الوجع ان شاء الله. عمليه تدليك سهله، غنشد الحلمه ديالي غندير فيها هذيك الزويته وكل شيء، وغادي نبقى ندير ماساج من 10 حتى ل 15 دقيقه في النهار يوميا، نهار على نهار. بالنسبه للحاجه الثالثه اللي غادي نديرو غتعاوني في الولاده بزاف، العلاقات الحميميه بالنسبه للماء ديال السائل المنوي فيه واحد الهرمون اللي غادي يحفز حتى هو الترطاب ديال فم الوالده وكيجيب الوجع. دونك لا بروستاغلاندين غترطب لينا فم الوالده وكتيسر حتى هي في عمليه الولاده، وهذا الشيء متداول بزاف ومعروف بين العيالات ديال شحال هادي، وحتى الاطباء كينصحوا به. دونك الحاجه الرابعه كنوليو كنهضروا على التمر عاوتاني، حيت التمر حتى هو فيه واحد النسبه ديال السيتوسين وكيسر التقلصات، كيعاون في التقلصات ديال الوالده وكيسر الولاده. ودايوغ راه مذكور في القران: وهزي اليك بجذع النخله تساقط عليك رطبا جنيا، في الولاده ديال السيده مريم، صدق الله العظيم. الوغ شنو عاوتاني غادي يبقى لينا نهضروا عليه؟ دونك هادو هما النصائح اللي كاينين عاوتاني بعض الفواكه الاستوائيه كالمانغا والاناناس اللي حتى هما لقاو عندهم واحد التاثير كبير في التيسير ديال الولاده. ما كاين بس اللي بغيت نشير ليه هو انه خصكم تردوا البال، كاين واحد العشوب وواحد الحوايج اللي كانوا متداولين شحال هادي عند جدواتنا كيسروا الولاده ولكن كيديروا بزاف ديال لي كومبليكاسيون. دونك الحوايج عاوتاني اللي خاصك تردي منهم البال غادي نقولهم في واحد الفيديو واحد اخر ان شاء الله. دونك كاين بزاف ديال العشوب اللي خصنا نردوا منهم البال، وبزاف ديال الحوايج اللي خصنا نردوا منهم البال اللي كيديروا دي كومبليكاسيون بعد الولاده. هادشي اللي غنطرقوا ليه ان شاء الله في الفيديو الاخر. ومرحبا بكم والى اللقاء وبالصحه فطوركم. بسلامه.